السلام عليكم ومرحبا بكم معنا فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله سيداتي وسادتي غادي نديروا ال reaction على اي حاجه، اي فيديو طلع، اي حاجه غادي نديروا عليها reaction. وال reaction كما العادة ما غاديش تكون عاديه. الفيديو غادي نشدوه، غادي نهبطوه، غادي نكشف الفيديو. سيداتي وسادتي، غادي نشدوه، غادي نعصروه، غادي نضحكوا اخوتي، غادي غن عارف. كما العادة اخوتي، ما تنساوش تخليو معكم شي like الفيديو، اشتركوا عندي في القناه. نبداو. بريشة ملك تكتب مكتوب يا ولا قابل دروب يا وجمع بين. يبان لك كثرت هذه الظاهرة هذه. اول حاجة بعد اخوتي، الله يسخر لها، دارت الحلال. والاذواق اخوتي راها تختلف، راه ربي خلق وفرق، هذه لا نقاش فيها. ولكن درك المشكله، وحده من باغية تدي عزي، وحده باغية كوري، وحده باغية اماراتي، وحده باغية هم. ايوا هو المنتوج المغربي يعني صافي، المنتوج المغربي ضربوا train. الله لا يا صاحبي، زعما يا صاحبي، واش لاعبين اللي تزوجت بمغربي؟ ما قلت والو، ما قلت والو. والله الا حنايا قسما بالله الله يعمر سلعه، غير ما عندكم زهر معنا وصافي. في المغرب. My best 생일 축하합니다. 사랑해요. في المغرب، يا ما يا ما يا ما. Baby, I love you. 생일 축하합니다. 중하. في المغرب، صبر. 생일 축하. والله الا في المغرب للاسف، للاسف الشديد. كنت باغي نلصقهم بعدا غير في الجزائر ولا تونس. لا لا، بعدا اللي ما عنده زهر ما عنده زهر. ما كانش شي حاجة في الدنيا كرهتها قد هاد الاغنية هادي. بزاف اصاحبي، غير يعاودوا لها، يعاودوا لها، يعاودوا لها. هز التليفون غير ندخل لل reels، بقى تسمع غير زربكاتاك. هاد الاغنية خرجها واحد في الاول، بقى يعاود لها، يعاود لها، يعاود لها في واحد العرس، بلوكيته. خرج واحد اخر عاود، بقى يعاود لها، يعاود لها، يعاود لها، بلوكيته. خرجت لنا هادي عاود. درك المشكله، هذه هي الحاجة اللي نكرهها في الشعبي، كيشدوا الاغنية يحمضوها، كيتبدل المغني وتبقى الاغنيه، تبقى تسمع غير تاكا رباكاتا. يعني الصراحة هذه هي الحاجة اللي ما نحملهاش في الشعبي. على ذكر المغامرات، كان لك تحدي انك تركبي في طوبيس. Alors كانت تجربه زوينة بزاف، اول مرة ركبت في الطوبيس كانت. شفتوا اخوتي التحديات الملاح ديال ناس Morocco، تحديات ساهلين. حنا شي وحدين في المغرب يعطيوك شي تحديات بحال راهم يقولوا لك موت. نعقل انا واحد النهار كنت صغير وقال لي واحد خينا نقز حاسي، زعما بير، ماشي زعما نقز في البير، زعما نقز ديك الفوهه، وديك الفوهه فيها واحد 3 متر ولا 4. ما هي هذيك، بحال قال لي نقز في البير، غير ما كملهاش. قال لك واش ما لاحظتوش باللي مواتنا ما بقاوش باغيين يطيبوا لينا العشاء؟ والله الا استغربت في القضية ديال هاد العائلات اللي ما بقاوش الام ديالهم كطيب لهم العشاء، الحبس ويديروا لهم العشاء. والله الا سبحان الله استغربت في هاد القضيه. حنايا بعد اخوتي ما عندناش هاد القضيه، حنايا نهضروا على حقنا، تحيدوا لنا العشاء على حنايا شبنا لكم. هاد الامهات اللي ما راهمش يطيبوا لولادهم ولا العائلات ديالهم العشاء، راه خصكم ديروا بهم شكاية للمحكمه، هذا هو الحل الوحيد درك. Sinon غادي يحيدوا لكم حتى الغداء والفطور، هو تقريبا بحال كاع ما كاينش. انا عمري لحقت على الفطور في حياتي. المشكلة ماشي غير العشاء اللي ما بقاوش باغيين يطيبوه، ما ولاو باغيين يسيقوا، ما ولاو باغيين يصبنوا، ما ولاو باغيين والله الا زعما الله يفك محاينكم. عولت عليك ما نويت، جيتي par hasard، قبلك وشحال souffri شحال. Skip يا عبد السميع، skip. انت جاية منين؟ انت لما ترد. ويلي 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 على شوفات، باينة غادي يكون مداش بنتها، غادي تكشفه، غادي العش ترونو. غير بدي اليوم تدور بعدا على السحر، واش مرشوش ولا مدفون ولا مأكول. غير بدي من اليوم تدور بعد.